أهلا بكم في حلقة جديدة. معكم الكوتش عبد الله. لا تنسى الاشتراك والضغط على الزر وشاركها مع إخوانك وأصدقائك وأحبابك حتى تعم الفائدة، وجزاكم الله خيرا. نكمل حلقتنا اليوم على تنظيف الكبد، ونستهلها بأن الكبد عضو لا غنى عنه، وكما قلت يلعب دورا مهما في تنظيف الجسم من السموم وتصفية الدم ووظائف أخرى متعددة. أطلب منكم القليل من الصبر في هذه الحلقة لأنها طويلة بعض الشيء من حيث الكم من المعلومات، فجهزوا ورقة لتدوين المعلومات القيمة. كما يقول المثل: الكتابة قيض والسمع صيد. رحلتي كيف تعرفت على هذا الكنز. قبل 8 سنوات توصلت بفيديو على اليوتيوب يتكلم عن تنظيف الكبد من السموم من دكتور عربي، وقررت أن أجرب، وفعلا جربت تجربة ناقصة. من دون الحقنة الشرجية ومن دون الملح الإنجليزي استعملت السنمكي، وانتهت التجربة بدون أي تغيير يذكر. ذكرت هذه التجربة لكي أعطي مثل أنه لما تتاح لك الفرصة ومجانا فاغتنمها ولا تضيعها. من هم الأشخاص الذين يحتاجون إلى تنظيف الكبد؟ كل الأجيال من السن 9 إلى 70 من العمر، أكيد باستشارة طبيبك الخاص بك. بين قوسين، ذكر الدكتور أنه كان يداوي بها الرؤساء والملوك. نرجع إلى الطريقة. اليوم نرشد حضراتكم إلى إحدى طرق تنظيف الكبد من السموم، ونحتاج فيها إلى 7 أيام. وقبل أن نبدأ على بركة الله نذكر أن هذا ليس بدواء، يجب استشارة دكتورك الخاص بك. تكلمنا على دور الكبد في تنظيف السموم من الجسد، ولكن لما تتراكم السموم داخله لن يستطيع أن يؤدي دوره كما كان مطلوبا منه. إذن نحتاج إلى طريقة أخرى لكي نخرج السموم المتراكمة من داخل الكبد وفي الجسم عامة. هنا في أمريكا ابتكر دكتور طريقة قبل 20 سنة وسماها تنظيف الكبد من السموم، وكان أول شرطه أن نتجنب الأيام القمرية في نصف الشهر العربي، وهنا أشير إلى الأيام القمرية التي يستحب الصيام فيها. في هذه الأيام الثلاثة باحث أمريكي أكد في دراسة أجراها حول علاقة الأجرام السماوية بالإنسان، وأن دورة القمر تكتمل في أيام 13 14 و15 من كل شهر قمري، فتحدث في جسم الإنسان ما تحدثه في البحار والمحيطات من حركات المد والجزر، حيث تزداد نسبة المياه في جسم الإنسان إلى 80%، وتضطرب الدورة الدموية مثل ما يضطرب البحر في هذه الأيام، ويصبح عرضة للانحراف أو ارتكاب الجرائم واقتراف المعاصي.
ودعا الباحث الأمريكي إلى التقليل أو الامتناع عن شرب المياه في هذه الأيام لأنها تزيد اضطرابه، وكأنه يؤكد ما دعا إليه النبي صلى الله عليه وسلم من صيام مثل هذه الأيام التي تكون النفس البشرية فيها أقرب إلى الشر والانحراف والاندفاع. يعتبر تنظيف الكبد من أكثر الطرق التي لا تقدر بثمن، وفعاليته لاستعادة صحة الفرد لا تنطوي على مخاطر إذا تم اتباع جميع التوجيهات حرفيا. من فضلك خذ التعليمات التالية على محمل الجد. على الرغم من أن الكبد يمكن أن يطهر من تلقاء نفسه نتائج مذهلة حقا، ولكن يجب أن يتم تنظيف القولون والكلى من كل 4 مرات. هذه الطريقة نتكلم عليها في الحلقات القادمة، والكلى كذلك يجب تنظيفها بعد 3 مرات من تنظيف الكبد. الأشخاص الذين يعانون من احتقان شديد في القولون يجب أن ينظفوا القولون 2 إلى 3 مرات قبل تنظيف الكبد. هذا تحذير من الدكتور، يقول: إذا لا تستطيع إخراج الحجر من القولون والمعدة فلا داعي من تنظيف الكبد. إذا كنت تعاني من مرض المرارة أو تم استئصال المرارة بالفعل فالخطوات مختلفة. أفضل وقت تنظيف القولون أو طريقة بديلة يوم تنظيف الكبد الفعلي وهو اليوم 6. يقول الدكتور: بعض الأحيان إذا لم تتبع الطريقة الصحيحة ممكن يحصل هناك صداع أو غثيان خلال الأيام التي تلي تنظيف الكبد. يقترح الدكتور بأن يؤخذ لتر من عصير التفاح قبل وجبة الإفطار كل يوم حتى يختفي الوجع. بالإضافة إلى ذلك قد يكون من الضروري تكرار تنظيف القولون لإزالة أي حصوات تم إطلاقها بعد انتهاء تنظيف الكبد. من الضروري أن يكون يوم التنظيف يوم عطلة بحيث أن تستطيع اتباع الخطوات بدون توتر. بعدما شرح الدكتور كل التوقعات والتحذيرات، يدخل في طريقة التنظيف والتوقيت. أول ما نبدأ به هو اتباع نظام غذائي نباتي، وأول تجربة كانت في نفسه، وهذه عدد كثير من الدكاترة. المكونات أو المواد التي تحتاجها هي الحليب الشوكي، الكرز عصير، الملح الإنجليزي، التفاح لغير مرضى السكري، الملفوف. الحليب الشوكي هو عبارة عن حبوب مثل القمح تنبت في دول البحر الأبيض المتوسط. ونذكر بعض فوائد الحليب الشوكي، منها تنظيف الكبد، تخفيف الوزن، ضبط السكر في الدم، وضبط الكوليسترول. عصير الكرز الحامض دوره في هذه العملية كحمض المليك في عصير التفاح، يخفف حصوات المرارة ويجعل مرورها عبر القنوات الصفراوية على نحو سلس وسهل. ويمكن استخدام أجزاء مختلفة لعلاج الحالات الصحية المختلفة مثل التليف الكبدي واضطرابات المرارة. مصدر غني بالألياف الغذائية وغني بفيتامين جي،
مصدر جيد للفيتامين كي، مصدر غني بالستيرول النباتي. الكرنب أو الملفوف علاج لاضطرابات الجهاز الهضمي، مكافحة الالتهابات، تحسين صحة القلب. التوت الأزرق ملك الأطعمة المضادة للأكسدة، يقلل من تلف الحمض النووي، يحمي الكوليسترول في الدم من التلف. أكرر: لا بد من استشارة دكتورك الخاص بك وتحت إشرافه وموافقته، والحامل والمرضعة لا ينصح لها هذه الطريقة. نبدأ يوميا بعصير الكرز على الريق. نقسم المحتوى الكأس على قسمين أو 3 في كل يوم. بعد نصف ساعة يشرب عصير أخضر، نتبعه بالشوفان مع القرفة، ونكثر من شرب الماء الدافئ أو الساخن. وفي الغداء السلطة وخضر مطبوخة بدون دهنيات. قبلها بنصف ساعة عصير الكرز. وفي المساء فواكه وشاي أخضر. قبلها الثلث الأخير من عصير الكرز. المفروض الكأس يحتوي على 250 ملي. نكرر هذه الخطوات لمدة 5 أيام. وفي اليوم السادس والسابع يختلف النظام، حيث نبدأ اليوم بشرب نصف كأس من عصير الكرز، ثم بعدها بنصف ساعة العصير الأخضر، وبعدها وجبة إفطار خفيفة جدا. وفي 10 صباحا النصف المتبقي، والساعة 1 بعد الظهر تكون آخر وجبة. ذكرت التفاح لغير مرضى السكري. نقترح 1 لترا من عصير التفاح الطبيعي المعصور في البيت، ولا يقبل أن يشترى من السوق. نكمل مع اليوم السادس وننتقل إلى مرحلة ثانية. الساعة 6 مساء نخلط 15 غرام من الملح الإنجليزي مع الماء ونشربه دفعة واحدة. نشير إلى أن طعمها مر بعض الشيء. والساعة 8 مساء 15 غرام من الملح الإنجليزي مع كأس من الماء، ثم نجهز عصير من نوع ثاني، هو زيت الزيتون 120 ملي مع 180 جريب فروت. إذا لم يوجد الأخير نستعمل الليمون مع البرتقال. نخلطهم مع بعض ونمجز جيدا تقريبا مدة 5 دقائق، ثم مع الساعة 10 مساء نشرب دفعة واحدة الخليط، ومباشرة إلى الفراش، ولكن ليس كل الجسد مستلقي، بل النصف الأعلى متكئ بالصورة التي على الفيديو لمدة 20 دقيقة، ثم ننام على الجنب الأيمن إلى الصباح. الساعة 6 صباحا نعيد شرب الملح الإنجليزي 15 غرام مع الماء، لازم يحرك جيدا. الساعة 8 صباحا نعيد شرب الملح الإنجليزي 15 غرام مع الماء. ملاحظة: لا نسرع في الأكل مباشرة، بحيث أن الكبد محتاج إلى راحة، فلا نأكل الدهون بل نقتصر على الفواكه. في اليوم التالي نعود إلى الطبيعي. لكي نعزز خروج كل ما نظفه الكبد من السموم وحجارة، يقترح الدكتور وبشدة على الحقنة الشرجية. يفضل استعمال الحقنة الشرجية بعد الساعة 12 بعد الظهر نفس اليوم، ما دام القولون والمعدة ما زالتا فارغتان، لعدة أسباب. أولها خروج ما تبقى من الحجارة من الكبد والمعدة والقولون، وإعطاء نشاط للكبد. فوائد
تنظيف الكبد من السموم كثيرة جدا وتغني عن أشياء كثيرة، ولكن لمن أحسن استعمالها. ومن لم يتبع الخطوات الصحيحة فممكن أن تعود عليه بالضرر أكثر من النفع. الدكتور يذكر بعض من الفوائد لتنظيف الكبد. الأشخاص الذين يعانون من أمراض مزمنة لديهم المئات إن لم يكن الآلاف من حصوات المرارة التي تتسبب في احتقان القنوات الصفراوية في الكبد والمرارة. الكبد قادر على العودة إلى كفاءته الطبيعية بمجرد إزالة الحصى منه خلال سلسلة من عمليات تنظيف الكبد. بمجرد الحفاظ على نظام غذائي ونمط حياة صحيحين معظم إن لم يكن كل أعراض الالتهابات والأمراض المزمنة تبدأ بالاختفاء. بتجربتي الخاصة أنا الكوتش عبد الله، كانت عندي التهابات ما بين أصابع رجلي اليسرى، وحاولت بكل الطرق والوسائل لم أنجح من إزالتها، وكانت متعبة جدا، ولكن بفضل من الله ثم تنظيف الكبد بمجرد ثاني تنظيف اختفت الالتهابات نهائيا. وكانت عندي حساسية في رأسي، الحمد لله الكل اختفى. كما قلت في الحلقة الماضية الكبد والدم أساسيان. من لم يرى الحلقة السابقة سأضع الرابط في صندوق الوصف. ستنتهي آلام الظهر وستتحسن الطاقة والرفاهية بشكل كبير. تطهير القنوات الصفراوية في الكبد تحسن صحتك الجسدية والعقلية والروحية من حصوات المرارة، هي واحدة من أهم وأقوى الوسائل. الحقن الشرجية المائية أو الحقن الشرجية للقهوة هي أفضل طريقة وسهلة جدا لتساعد على تطهير الكبد والمرارة من تراكمات الأحجار على سنوات عديدة. متى وكيف اكتشفت الحقن الشرجية؟ في الحرب العالمية الثانية، وبالضبط في ألمانيا. كانت المستشفيات مليئة بالمصابين، ومن كثرة الألم كان الصراخ عالي جدا في الغرف، فجاءت الفكرة أن يحقنون المرضى من القهوة المتبقية من الصباح، فلاحظوا تحسن كثير في المرضى، ومن هناك بدأت فكرة الحقنة الشرجية. دور الحقنة الشرجية تنشيط الكبد وإعطائه الحيوية على الشغل أكثر، وإخراج الفضلات المتبقية من المصران الغليظ والمعدة. أقصى وقت لإبقاء الماء أو القهوة داخل الجسم 10 دقائق، وأدناها 5 دقائق مع النوم على الجنب اليمين لكي لا تضغط على القلب. هناك بعض المستشفيات تداوي مرضاها بالحقنة الشرجية 8 إلى 10 مرات في اليوم. كيفية استعمال الحقنة الشرجية: نحتاج إلى إناء خاص مع الأنبوب، يتم غلي الماء مع القهوة مطحونة أو غير مطحونة وتركه حتى يبرد، ثم تصفيته واستعماله. أتمنى أن شرحي لم يكن بذلك التعقيد، وأستودعكم الله إلى حلقة قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس، وأراكم في حلقة أخرى مهمة، وتعليقكم على الفيديو يشجعني في المزيد من الإنتاج.